عسلامة. اليوم باش نشوفوا كيفاش نكملوا الابليكاسيون تاعنا. عنا لهنا الفيو ساين اب اللي عملناها المره اللي فاتت. تو باش نشوفوا كيفاش هو الابليكاسيون تاعنا كي ترانا من الاول باش تجينا في الساينين هكا، ولا كيما فيسبوك ميسنجر كلهم هكاك يخدموا. جينا في الساينين وكي نكليكي على البوطون كريت اكونت باش يهزني للفيو ساين اب اللي هي باش نصنع فيها الكونت نتاعي، باش نحط الايميل والباسورد فيرست نيم، وهذوك الكل لازم نسجلهم في الباز دوني نتاعي اللي هي ديستونت. تو باش نشوفوا كيفاش نبداو بالطرف في البروجي نتاعنا كوتي تكنيك. ما عادش تو دي فيو حضرناهم لي فيو نتاعنا، تو باش نشوفوا كيفاش تريتمون يصير. نمشيو اول حاجه للمانيفيست نتاعنا. نحنا المره اللي فاتت بدلنا الانتانت فلتر حطيناها في الساين اب اللي هي ماهيش لوجيك. نورمالمون باش تتلانسا الفيو ساينين نتاعنا، نرجعها في الفيو ساينين. تو نمشي للفيو ساينين نتاعي اللي هي هذه. عندي بوطون ساينين كي باش نكليك عليه نورمالمون شنو باش يصير؟ باش نمشي نحط الميل والباسورد نتاعي، كي نكليك عليه باش يمشي يفيريفي لي اسكو الميل والباسورد موجودين والا لا. كي نكليك كرييت اكونت باش يهزني للفيو كرييت اكونت. تو باش نعمل التريتمون نتاعي لازم نعطيهم دي زي دي هذوما الكل. لازم تو نمشي مثلا ايدي تكست هذا ايميل باش نسميها ايدي تكست ايميل. نجي لهذه هنا نحي السيرش اللي عندي، نجي نعطيها اي دي. لهنا الاي دي نتاعها هي ايدي تكست، مثلا نسميها ايدي تكست ايميل. نجي نقول له يعمل لك ريفاكتور، نقول له يس. هنا نقول له كيف الباسورد ايدي تكست باسورد. هنا غلط، هنا نبدلها باسورد، نقول له يس. هنا عندي ساينين بوطون ساينين سماها. هنا عندي بوطون ساين اب والا كرييت اكونت. كرييت اكونت طبعا بعد ما عطيتهم دي زي دي نورمالمون باش نكليك على البوطون كرييت اكونت باش يهزني للفيو ساين اب اللي هي كرييت اكونت. تاع كرييت اكونت باش نجي لهنا عندي انا المين اكتيفيتي نتاعي اللي هي ساينين. طبعا نحب انا نبدلها، هذه ما عادش اسمها مين اكتيفيتي، نحب نردها ساينين اكتيفيتي. نمشي ريفاكتور رينيم في بلاست مين اكتيفيتي باش نحط له ساينين اكتيفيتي ريفاكتور، يمشي يبدل لي تولي اسمها ساينين. باهي لهنا تو باش نجي نقول له بوطون كرييت اكونت هذيك بوين سيت اون كليك ليسنر. معناتها كي باش يصير عليها الكليك البوطون هذيك شنو باش يصير؟ نورمالمون باش نقول له يهزني الفيو ساين اب. كيفاش تصير هذايا؟ تصير بالانتانت. باش نقول له ستارت اكتيفيتي، نعطيه لهنا انتانت. لهنا الانتانت نتاعي تاخو اون بارامتر الكونتكست والبلاصه اللي باش نمشي لها. لهنا نجم نمشي نشرش على الانتانت كيفاش تخدم. نقول له انتانت كوتلن باش نشوفها كيفاش تصير الوحده هذيا. نمشي لهنا يقول لي الانتانت كيفاش نجم نعملها. شرشي على انتانت start activity. لهنا الانتانت نتاعي باش تاخذ this وباش تاخذ الكلاس باش تمشي له. this هو الكونتكست كيما عندنا نحنا لهنا. باش نقولوا انتانت نعطيه this فيرغول، نعطيه وين باش نمشي. مثلا انا باش نمشي للساين اب activity دو بوان class.java. لهنا نكونوا
وقت باش يكليكيو على البوتون ساين اب باش يهزو للساين اب. نعاودو نتستيو على الابليكاسيون تاعنا، ما نستناوه لين يكمل يبيلتي وكل شيء باش يراني، باش نمشيو نشوفو تو الساين اب نتاعنا اللي هو رانا. تو واش عندنا في الساين اب في الاكس ام ال في الديزاين نتاعنا؟ عندنا البوتون هذه اد ايماج، نجي نعطيها اي دي زادا هي مثلا ايمج فيو اد فوتو بار اكزومبل. هنا نقول له يس باش نمشي بدلها في البلايص الكل. هنا مثلا edit text full name yes edit text email yes بدلها edit text password بدلها في البلايص الكل. هنا create account بوتون، هنا بوتون دروش رد بوتون create account. هنا باش نمشي نشوف على الفيو نتاعي، لان اللي عملنا انتانت كي باش نكليك على البوتون هذا كريت اكونت، كي باش نكليك عليها باش يهزني للفيو ساين اب كيما تشوفوا في هذه. كيفاش نرجع للفيو ساينين؟ فما الباك تاع التليفون نتاعي نكليك عليه يرجعني للفيو ساينين. نحب نمشي نكليك على البوتون ساين اب. لهنا نحب بار اكزومبل كي باش نكليك على ساينين باش نمشي نفيريفي الايميل والباسورد اسكو فارغين والا لا. نجم نفيريفيهم اسكو فارغين ولا لا. كانوا فارغين نجم نخرج له توست ميساج يقعد شويه ويتنحى، نقول له مثلا الميل والباسورد is required بار اكزومبل. وفي كريت اكونت كيف فول نيم ايميل وباسورد نتستي عليهم اسكو فارغين ولا لا. كانوا مش فارغين نجم نسجل الكونت هذاك نعمل له تسجيل. طب باش نشوفوا كيفاش نعملوا الفيريفيكاسيون هذيك بار اكزومبل على فيو ساين اب. باش كليكي هو على بوتون كريت اكونت باش نمشي فيريفي له الفول نيم ايميل والباسورد اسكو معبين والا لا. تو معناتها باش نمشي للكود نتاع ساين اب الفيو ساين اب اللي هو ساين اب اكتيفيتي. باش نقول له ساين اب لهنا سميتها كريت اكونت بوتون كريت اكونت بوتون كريت اكونت. لهنا كليك اونتري باش يمشي امبورتي لي الاكتيفيتي. نورمالمون مش باش امبورتي لي اكتيفيتي مين لازم امبورتي لي اكتيفيتي اللي هي موجودة في الساين اب مش في المين. لازم امبورتي لي هذايا ساين اب. نقول له بوان سيت اون كليك ليسنر كيما بكري. لهنا باش نمشي لازمتي نجبد الايديت تكست ايميل وايديت تكست فول نيم والباسورد ونتستي عليهم اسكو معبين ولا. لهنا لازمتي نقول له مثلا edit مثلا edit text email اللي هي موجودة في الساين اب point text point to string. هذه لازم نحطوها في variable. مثلا نقول له هنا باش نديكلاري variable نقول var email إيجالة هذيك. فما var وفما val بالنسبة لي constant وفار بالنسبة لي variable. بار اكزومبل نحنا حاجتنا بها constant الايميل باش ناخذها مرة واحدة وقت باش يكليكي كيف val باسورد باش ياخذ edit text باسورد اللي هي من sign up point text point to string كيف val full name إيجالة edit text full name point text point to string. خذيتهم ثلاثة. شنو باش نجي نعمل؟ باش نقول له if email إيجالة vid و password إيجالة vid و full name إيجالة vid. شنو باش نعمل؟ باش نخرج توست. نقول له توست
لهنا نجم نصنعها وحدي كيما نجم يصنعها لي هو. نقوله toast.makeText نعديلو context for example this. لهنا نعديلو شناهي الميساج باش يخرجو، مثلا باش نقولو مثلا ايميل مثلا all info is required for example. نقوله toast length long مثلا show. طبعا نجم نتستاها، سينو نجم نقوله يفيشيلي مثلا اوكي else يعمل لي توست فيها اوكي ولا دان. هنا نستنى لين يراني باش نشوف الريزلت. لهنا باش كليكي على create account يزني لهنا باش كليكي create account يقولك all info is required. لهنا باش نمشي نقولو مثلا full name هكا ايميل هكا والباسورد هكايا، نقولو create account ما يصير شي. هنا باش نعاود ريفريشي وباش نشوفو باش يخرج لي دان نورمالمون باش نكتبلو هذوما. أنا دان. لهنا نكون وصلنا لآخر الفيديو. في الفيديو اللي بعده باش نشوفو كيفاش نجوتيو اليوزر هذايا في الفاير بيس.